السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في هذا الفيديو المخصص لشرح الدرس الثاني من دروس الكهرباء، ألا وهو التونسيون إلكتريك. بعد ما تعرفنا على الدرس الأول اللي هو الكورون إلكتريك، الآن سوف ندخل إلى الدرس الثاني اللي هو التونسيون إلكتريك. إذا التونسيون إلكتريك تعرفتوا عليه في السنوات الماضية، خصوصا في الأولى إعدادي. بالنسبة للتوتر كيقولوا ليه التوتر الكهربائي. والآن ما فيها باش نديرو تذكير ونتعرفوا على التوتر الكهربائي، يعني شنو هو المفهوم الفيزيائي ديالو. إذا أولا كبيرا tension électrique. Donc maintenant on va parler sur la notion de tension électrique. Donc la signification du tension électrique. Alors une question: pourquoi le courant électrique circule dans la branche électrique, de la borne A vers la borne B. دابا شنو كيدير في لا كيسيون؟ قال لي علاش يمر التيار الكهربائي من A، من النقطة A إلى النقطة B. علاش كيدوز ليه في هذا الاتجاه؟ زعما علاش ما يدوزش ليه هو من الاتجاه الآخر المعاكس؟ مفهوم؟ دونك هذه هي لا كيسيون، علاش لو كورون I كيمر ليا من هذا الاتجاه؟ pourquoi؟ Donc explication، تفسير. La circulation de courant électrique d'un point A vers un autre point B est à cause de la symétrie. ملي تنقول لا سيميتري، هنا كنهضروا على مثلا إلا عندي مثلا واحد الشلال، مثلا ديال الراس ديال الجبل، مفهوم؟ الماء تيوصل لهاد البلاصه هادي. دونك ايماجينو بان هادي هو لو بوين ا وهنا هو لو بوين بي. اذا شنو كنلاحظ على لو بوين ا بالنسبه لو بوين بي؟ كنلاحظ بان النقطه ا اكثر علوا من النقطه بي. النقطه ا اكثر علو من النقطه بي. اذا ملي غادي يوصل ليا الماء لهاد النقطه ا، راه غادي تكب ليا بواحد القوه، يعني غيكون واحد التدفق للمياه بواحد القوة. هاد الارتفاع هذا اللي غنسميه مثلا هنايا الارتفاع اش، راه هو في الكهرباء المقابل ديالو هو لا طونسيون اي. يعني ديك الشدة باش كيتكب ليا هاد الماء، يعني ديك الشدة باش كيتدفق هاد الماء كنسميه بالارتفاع اش، كنسميه لا طونسيون اي. دونك هادي راه لا فالور U ولا طونسيون راه كتكون عندها واحد لا فيكتور. سي كلير؟ مثلا تنقول لا طونسيون ما بين U A B. دونك هاد الارتفاع راه تنقول لا طونسيون ما بين U A B، يعني التدفق ديال الماء من النقطة A إلى النقطة D. كذلك بالنسبة للكهرباء، راه عندي التدفق ديال التيار الكهربائي. علاش كيمشي ليا من النقطة A نحو النقطة B؟ لأن النقطة A أكثر، يعني القيمة ديالها تكبر من القيمة ديال بي، يعني كيكون عندها واحد لا فالور بلو إلفي كو لو بوين بي. داكشي علاش كيكون عندي واحد التدفق في هاد الاتجاه، كيكون عندي واحد ليكولمون في هاد الاتجاه. دونك نقراو ليكسبليكاسيون. La circulation du courant électrique d'un point A vers un autre point B est à cause de la symétrie, entre parenthèses, ou dissymétrie électrique, donc à cause de la symétrie électrique entre A et B. هاد la signification de la symétrie هي هادي، كتعني لي بأن le point A est plus haut électriquement que B، يعني النقطة A أكثر، يعني القيمة ديالها أكبر كهربائيا من النقطة B. هاد الفرق هذا ديال اللي بيناتهم، لا ديفيرونس دو نيفو، يعني الفرق في المستويات électrique entre A et B s'appelle la tension électrique. هذا الفرق في المستوى ديال A والمستوى ديال B كنسميوه لا طونسيون إلكتريك ولا التوتر الكهربائي. يعني هذا الفرق في المستوى، يعني المستوى ما بين A والمستوى ما بين B
كنسميوه لا طونسيون الكتريك اللي هو يو ا بي. ملي كنكتب هذه الكتابه ديال يو ا بي كيعني بان راه ليكولمون جاي ليا من ا نحو بي. سي كلير. نتمنى هذا المفهوم ديال لا طونسيون يكون واضح. نمرو. La tension électrique aux bornes A et B d'un dépôt est notée UAB. إذا la tension اللي كاينه ليا يعني الشده ولا التوتر اللي كاين ليا ما بين النقطه A والنقطه B كنرمزو ليه ب UAB. Il est représenté par une flèche allant de A ولا allant de B vers A. دونك اشنو كندير؟ دائما لا طونسيون كتكون العكس ديال لو كورون. داكوغ. دونك ها هي la flèche allant de A vers B. وكنكتب هنايا la tension UAB. صافي مزيان. كما درنا هنايا في الاول هذا هو الارتفاع. الارتفاع راه كنشد الارتفاع من النقطه صفر الى النقطه H. نفس الشيء بالنسبه لا طونسيون du point B vers le point A. ودائما لا طونسيون راه كتكون العكس ديال لو كورون. العكس اللي كنهضروا على ان ديبول سو فورم ريسيبتور. دونك هادشي راه شفتوه في جو بونس شفتوه لا واقيلا شفتوه معايا. ملي كنهضروا على ديبول ريسيبتور راه تيكون ليا لو كورون العكس ديال لا طونسيون. ملي تيكون ليا ان ديبول جينيراتور راه لو كورون كيمشي ليا مع لو ريسيبتور في نفس المنحى. سي كلير. On passe باش ما نضيعوش الوقت. La tension est une grandeur algébrique. Donc grandeur algébrique كنعني به انها ممكن تكون موجبه كما انها ممكن تكون سالبه، بحيث ان لا طونسيون يو ا بي كتساوي ناقص يو بي ا. يعني ملي كنغير لي بورن راه كندير واحد الدوبلمون هنا. داكوغ. لونيتي ديال لا طونسيون راه كاملين عارفينها هي لو فولت. يعني الوحده ديال لا طونسيون هي الفولت. مثلا تنقول يو ا بي كتساوي ليا مثلا 2 فولت. هاد فولت جات من العالم واحد العالم سميتو جو مقابل سميتو فولتا. Tu peux chercher le nom de ce scientifique. Volta. D'accord, j'espère que la première partie est claire, donc on passe. Deuxièmement, la tension électrique et la différence de potentiel. الآن نشوفوا العلاقة ما بين التوتر الكهربائي والفرق في الجهد. الفرق في الجهد. سيكلير. الفرق في الجهد. دابا باش نفهموا هاد القضية ديال الجهد راه هو لو بوتونسيال بالعربية. هو الجهد. يعني لو بوتونسيال في النقطة B راه ماشي هو لو بوتونسيال في النقطة A. يعني الجهد اللي كاين ليا في النقطة B راه ماشي هو الجهد اللي كاين ليا في النقطة A. وهذا الجهد هذا كنحسبوه وتيعطيني لا طونسيون. الفرق ديال داك الجهد كيعطيني لا طونسيون. سي كلير. يعني ملي كنحسب الفرق ديال داك الجهد ملي كنقول الفرق راه هو ناقص. سي كلير. الوغ نقراو. ان نيفو الكتريك est appelé potentiel électrique noté V. قال لك واحد المستوى كهربائي كيتسمى جهد كهربائي كنوطي ليه V. ماشي لونيتي، ما تخلطوش بين هاد في ولونيتي، غير داك لو بوتونسيال كنسميوه في، داك الجهد كنسميوه في. اي سيكسبريم اون فولت. داك لو بوتونسيال كنعبروا عليه بالوحده الفولت. لا طونسيون الكتريك اي لا ديفيرونس، يعني هو الفرق دو بوتونسيال entre deux points. Alors nous écrivons que UAB كتساوي ليا الجهد في النقطه A ناقص الجهد في النقطة B. نرجعو لهذا المثال ديال الارتفاع. مثلا انا قلت لك شحال هو الارتفاع ديال هذا الشلال ديال هاد الكاسكاد، غتقول لي الارتفاع ديالو هو مثلا هنايا الارتفاع يعني 80 متر مثلا، وهنايا مثلا 0. دونك شحال غتقول لي الارتفاع شحال هو؟ غتقول لي الارتفاع هو 80 ناقص 0، حيت هو هاد المسافة، حيت اش هو هاد المسافة هادي 80 ناقص 0، يعني الارتفاع ديالو هو 80 متر. سي كلير. دونك انا غير في هاد المثال راه عندي بيك
لو بوتونسيال في النقطه بي راه تيساوي ليها زيرو. باغ كونطخ في الكتريسيتي تلقاو لو بوتونسيال ان بو ديفيرون. غنعرفو امتى كيكون لو بوتونسيال ايكال زيرو. دابا نقول لكم امتى كيكون لو بوتونسيال تيساوي ليها صفر. الوغ قلنا ليكريتور ديال لا ديفيرونس دو بوتونسيال كنكتبوها على هذا الشكل. دونك انا الا بغيت نحسب التوتر بين النقطه ا و بي كنحسب فرق الجهد. يعني كنشوف الجهد عندي في النقطه ا شحال كيساوي ونقص منه الجهد اللي عندي في النقطه بي، فهذا كيعطيني التوتر بين مربطي داك لو ديبول يو ا بي، بحيث ان في ا هو لو بوتونسيال الكتريك اون بوين ا و في بي هو لو بوتونسيال الكتريك اون بوين بي. كما انه ممكن نكتبوا ان يو ا بي ولا يو بي ا كتساوي لي يو بي في بي ناقص في ا اللي كتساوي لي ناقص يو ا. دونك هذه ما فيهاش شي حاجه نشرحها، فقط بدلنا لي لومبلاسمون ديالها. مزيان، دابا ندوزو لواحد المفهوم اللي هو مهم في الالكتريسيتي، هو لا ماس. الله يخليكم، لا ماس هنايا في الالكتريسيتي ما كنعنوش به الكتله. لا ماس ما كنعنوش بها الكتله. دابا نعرفوا شنو كنقصدوا بلا ماس في الالكتريسيتي. راه سينيفي با الكتله. Alors, la masse dans un circuit électrique est la branche ولا واحد لو بوين ولا مجموعة من النقط اللي عندهم نفس لو بوتونسيال دو ريفيرونس دو بوتونسيال إلكتريك. يعني عندهم واحد المرجع. يعني ملي تنقول لا ماس يعني كندير نقط في واحد لو سيركوي، دوك النقط كاملين كنجمعهم في واحد المرجع. مفهوم؟ alors سمح 11 دقيقة. هاديك لا ماس في لا ماجوريتي ديال لي كا ديك لا ماس كنعطيوها لو ريفيرونس زيرو. Donc dans la majorité des cas, le potentiel électrique de cette branche est la référence 0 V. Le circuit est considéré. La masse du circuit est représentée par la lettre L ou par le symbole. Donc هذا هو الرمز ديال لا ماس. إذا ديما ملي غادي تشوف نتا هذا الرمز في واحد لو سيركوي عرف بأن ماذا؟ بأن الجهد في هذيك النقطة شحال كيساوي؟ كيساوي 0 فولت. ديما ملي غنشوف انا بان لا ماس كاينه ليا في واحد النقطة، يعني الجهد في هذه النقطة راه كيساوي ليا صفر. يعني دائما لا ماس مرتبطة بواحد لو ريفيرونس اللي هو 0. مفهوم؟ يعني كنديرو واحد المرجع باش اننا نحسبو واحد لا طونسيون، كنديرو واحد المرجع. مفهوم؟ القضية ديال المرجع بحال ديك اللي شفنا في الدرس ديال لو موفمون. الحركة ديال واحد الجسم عندها علاقة بالمرجع. باش نقولو بان هذا الجسم فيه حركة ولا فيه سكون راه مرتبط بمرجع. مثلا تنقول هذا الشخص راه فيه حركة بالنسبة لواحد الشخص واقف في الطريق، ولكن هو فيه سكون بالنسبة لشي واحد راكب معاه مثلا في السيارة. مفهوم؟ مزيان. باش نشوفو مثال ديال هاد لا ماس، ناخدو نيت هاد لو ديبول ديال قبيله. دونك هذا هو لو طونسيون الكتريك. دونك هذا هو لو كورون اي، هذا هو لو كورون ديال اي. الا بغينا نحسب التوتر اي ا بي، شنو كندير الجهد في النقطة ا ناقص الجهد في النقطة بي. شنو كنلاحظ على النقطة بي؟ مرتبطة بلا ماس. اذا لو بوتونسيال في النقطة بي شحال كيساوي ليا صفر. اذا يو ا بي راه كتساوي ليا البوتونسيال ولا الجهد في النقطة ا. سي كلير؟ دونك جيسبر كو cette première partie est claire. Donc on passe au grand 2. D'abord نهضروا على les outils de mesure de la tension électrique. Comment on mesure la tension électrique? Donc utilisation de voltmètre. إذا القياس الجهاز باش كنقيسو التوتر الكهربائي هو الفولتمètre. إذا pour mesurer la tension entre deux points A et B, on branche le voltmètre en dérivation. يعني دائما الفولتمتر كنركبوه على التوازي، في حين ان الامبيرمتر كنركبوه على التوالي. en dérivation, entre parenthèses, là en parallèle, par rapport au dipôle dont on mesure la tension. D'accord? Le voltmètre est représenté par le symbole normalisé suivant. إذا le voltmètre كنرسموه بهذا الشكل. عنده deux bornes
هذا سي لا بورن نيجاتيف وهذه سي لا بورن بوزيتيف. دونك في هاد لا بورن بوزيتيف شي بعض المرات في الفولتميتر تيكتبوا لنا زائد ولا تيكتبوا لنا في الفولتميتر. يعني كنهز داك الجهاز ديال الفولتميتر بعض المرات تيكتب ليه هو المصنع تيكتب ليه زائد ولا تيكتب ليه في، وفي لا بورن الاخرى يا اما تيكتب ليه ناقص ولا تيكتب ليه الكوم ولا تيكتب ليه الكوم. سي كلير. دونك دابا نشوفوا هاد لي زيكزومبل. دونك il existe deux types de voltmètre، يوجد نوعين من الفولتميتر. عندنا الفولتميتر ايغوي يعني الفولتميتر دو إبرة، ندو هاد الإبرة هادي، وعندنا الفولتميتر نيميريك ولا ملتيمتر. عندنا هاد الفولتميتر نيميريك ولا كنسميه بو ملتيمتر. سي كلير. الوغ باش تشوفوا هاديك ليكزومبل اللي قلت لكم، إذا هنايا كاتب ليا لو موان، دونك هذا هو لو موان، هنا كاتب ليا لو بليس، دونك هنا مزيان. بارفوا راك تكتب ليا حتى داك الكوم ولا كيكتب ليا في كذا. داكوغ. جيسبر كو سي كلير. دابا نشوفو كومون اون فا اوتيليزي سو فولتميتر واحد لا سيميلاسيون لوجيسيال. الوغ باش نحسب هاد التوتر الكهربائي باستعمال الفولتميتر نستعملو نفس العلاقه اللي استعملناها في الدرس الماضي. اذا ليكتور سور ان فولتميتر ايغو، اذا كيفاش تنقرا التيار ولا التوتر الكهربائي في واحد الفولتميتر اللي عنده ابره. بالنسبه للسي راه هو لو كاليبر ايتيليزي، هو العيار اللي اتخذت اللي استعملت. ان هي لا ديفيزيون يعني عدد التدريجات ديال الميناء، لا يعني عفوا ان هي عدد التدريجات اللي انديكا ليا لوغوي، و ان زيرو هو عدد التدريجات ديال الميناء كامل، بحيث ان او هي سي فوا ان ديفيزي بار ان زيرو. من بعد عندنا لانسيرتيتود ابسولي. لانسيرتيتود ابسولي كنحسبوها بهاد العلاقه هادي. دونك لو فولتميتر كوم تو لي زوطخ اباغي دو ميزور ني با سون ديفو. هاد شنو هو الهدف ديالنا حنا من لانسيرتيتود ابسولي، من هاد الارتياب المطلق، هو انه هاد الفولتميتر ما كيعطينيش واحد القيمه صحيحه. راه في داك الفولتميتر التركيبه ديالو كيعطيني فيه اخطاء، ما يمكنش شي حاجه تكون كيعطيك لا فالور اكزاكت. داكشي كنحسبوا هاد لانسيرتيتود ابسولي باش نعرفوا القيمه ديال التوتر محصوره بين ماذا وماذا. ما فيش لي ديفو. دونك توت لي ميزور ايفيكتيي باغ لاباراي ساكومباني دانسيرتيتود، يعني كاع هادوك القياسات اللي درت بلاباراي راه تيخصنا نحسب ليهم لانسيرتيتود ابسولي ديالهم، يعني الارتياب المطلق ديالهم، بحيث ان السي هو لو كاليبر اللي استعملت، و اكس هو العيار ولا هو الفئه ولا كنقولوا لها بالفرنسيه لا كلاس دو لاباراي. هذيك الفئه راه كيكتبها لنا المصنع، كيكتب لنا الفئه ديال لاباراي، تيقول لك هاد لاباراي راه من الفئه 2 ولا من الفئه 1.5 ولا من الفئه 4 مفهوم، هو تيكتبها لنا في لاباراي. ومن بعد عندنا من بعد كنكتب لا فغي فالور. دونك لا فغي فالور دو لا طونسيون الكتريك سيكري U تيغال بلوز او موان دلتا U، يعني زائد ولا ناقص ديك القيمه ديال دلتا U. مثلا هنايا لقيت بان لا طونسيون عندي هي مثلا 2.5 فولت. خصني نحسب دلتا U. مثلا فاش حسبت دلتا U لقيت فاش حسبت عاوتاني دلتا U لقيت بان دلتا U هي 0.43 مثلا 0.43. داكوغ. فاش حسبت هاد دلتا U 0.43. دونك U ريال هادي راه U ميزوري، ولكن U ريال شنو هي؟ U ريال يعني الحقيقية لا فغي فالور هي 2.5، يا إما غنزيدو ليها 0.43 ولا غنقصو ليها 0.43. فهم؟ هذه هي القيمة ديال القيمة الحقيقية ديال التوتر الكهربائي.
من بعد عندنا لا سيرتيتود غولاتيف، يعني دقة القياس ولا لا بريسيزيون دو ميزور. دقة القياس كتكون بالبورسونتاج، يعني بلو لانسيرتيتود غولاتيف بيتي، يعني قد ما كان هاد لانسيرتيتود بقينا ديالو صغيرة قد ما كانت دقة القياس مزيانة. J'espère que vous avez bien compris cette première partie. On se rencontre dans la deuxième partie. Merci pour votre attention. Allez.